عليكم، واش حوالكم؟ نتمنى تكونوا لاباس. ديما تقولوا لي ماما اللي طيبت، ماما اللي طيبت. انا اليوم اللي راح نطيب لهم العشاء، راح ندير خالوطه جالوطه في لامان. سقد سقد عليا. شوفوا واش عندي. عندي لهنا البطاطا وعندي البصله وعندي سكالوب. تبعوا معايا واش راح ندير. شوفوا واش شرات لي ماما. جبت حتى سناريه وجريوات. حندير لهم خالوطه جالوطه وبنينه تسخف. تبعوا معايا. خير خلوطه تاعي ديما يجيو بنان. لكم اللقطة تاع هذيك هك. سكالوب هذاك نحيت له العظم هذا ونحطه في la cocotte باش يطلق البن. اول حاجة نحطها هي البصله هك. الدجاج هذاك قولوا هي باش نرحيه. درت المعدنوس ودرت البصله ودرت الثوم ودرت الفلفل الكحل ودرت الكمون. واحد الريحة تخرج منا top. ربيت حتى فوقها شوية ثوم. عندي توابل، عندي شوية فلفل حمار قولوا هي، وعندي شوية كمون. الكمون ضروري باش نموتوا عليه ونشتي ريحته صراحة. اي حاجة نطيبها بالكمون نشتيه هاك يطلق البنه. ونديروا الفلفل الكحل، نديروا شوية فلفل الكحل هاك والملح. هذا لقيته ريحته مليحة بصح ما نعرفش واش سموه. نديروا شوية منه يطلق البنه حتى هو. انا الملح نشتي نملح بيدي، نعرف القيس بيدي. كي تذبال البصله نحط الخضر ونقصي عليها باش ما تتحرقلكش وتطلق المرارة. هذيك نبداو بالبطاطا. اي هذا ثقيلة بنت عمي. كون هزيت بيدي مش خير. حطيت هكا قولوا هي، نخلط عليها هكا وندير فيها زيت، نزيد الزيت. خليك خلاو بالها مليح مع البصله والاخر، يتخلاو مليح وبعد المرق تجي بنينه هكا. العظم هذاك نحتاجو باش يطلق البنه، بس كي فيها شحال نكورها ولا نقليها ولا ناكل بحال نعطيكم انا ملي خلط تجي بنينه تسخن ولي تاكل هكا. صح ما طيبش بصح ما كدير بنينه. ولا ما تقولوها لي. نزيدو لها كاع الفلفل هكا ونزيد لها شوية زيت بارك. كون جيتو معايا وتشموا واحد الريحة، اي ريحه ما البنه ريحه البنه والله. ايه دركا شتي هذيك سمي بلي نتوما هذيك poulet haché ندير له هكا ونكوروه بالعقل تلاصق. لقيت له فكرة، ديري في يديك شوية زيت وكوري. فكرة ها، ديري شوية زيت وكوري. ها كور وحده. شكون اللي كيفي ما يشتيش ال chapelure في سميو لي نتوما في ال viande hachée ولا في ال poulet haché؟ ما نشتيهش هكا، ما فهمتش علاه، ما يجيني ياك شغل تاكلي في التبن. ودارنا بعد ما يشتيوش، يشتيوها هك بلا حتى حاجة. هنا المرق شنو داير normal المرق، المهم المرق حتى تغطي الخضرة هذيك. ها هاك فيها شوية زيت. وحده ما جات تشبه لختها. ربطها معدنوس وربطيها. وهذا هو ال poulet haché تاعي. شتي جا بنين. انا نسرق كعبه يا ميا ناس ندي وحده طيبة مليح. بنه. واغسلي الماء لا تعايرك ماما كيما ما تعايرني ماما. شكوني كيف تجبد المغارف بكل والفراش تبكل. هنا قصيت حتى الطماطم قولوا هيه كي طيب شوية نحطها خاطر ما الطماطم طيب في ساعة. شوفوا لي المنظر، شوفوا لي المنظر. لا قلت لكم ربطوا هذاك باش ما يتخربط لكمش. درك نحي الطماطم هذيك كيما هكا ونزيد نحط هذوك كيما هكا هاك. وزدت لها حتى قرن فلفل حلو. هنا غسلت السلطة. la sauce نتاعي ابن la sauce شتي لي ذوق يقول لي la sauce نتاعك بنينه تاع السلطة. شوفوا عندي ندير الثوم وندير الزيت وندير الخل والملح والفلفل الكحل هكا ونخليها تخثر شوي. جماعتي وشكون اللي كيف يكره يذوق من البرمة من la cocotte هكا يطيب ويذوق؟ انا ما نشتيش صراحة. قلنا انا اللي يذوق من البرمة يولي قبيح. ما نعرف خرافات نتاعهم. كملوا كملوا. شتي كي تختار شوية نلوح لها العظام. حطيت العظام هذوك نخليهم يطيبوا ونسربي. شوفوا كيف اختارت. يعطيني مليار الف صحة على الماكلة اللي درتها. خلوطه ابن خلوطه في العالم. تبعوا تبعوا جماعتي، روحوا لل deuxième partie. ماما اليوم اللي راح تتذوق.